نتعرض جميعا للشعور بالإحباط، فهو استجابة طبيعية للتوتر. فسواء انقطع الإنترنت خلال اجتماع افتراضي، أم تقف في طابور طويل بانتظار شيء ما، أم هناك من يعمل على مشروع بناء في الشارع الذي تقيم فيه أثناء العمل من المنزل، تؤدي جميع هذه الأمور إلى التعب والإرهاق. تعد هذه بالتأكيد أمثلة محبطة، لكنها أيضا مؤقتة، حيث سيعود الإنترنت وسيتحرك الطابور في أي وقت، سيتوقف العمل على البناء. ومع ذلك هناك أيضا عوامل طويلة الأمد تسبب التوتر، كعدم الرضا عن العمل، أو التعامل مع أحد أفراد الأسرة، أو الفشل في الوصول إلى هدف في الحياة مثل بدء مشروعك الخاص. ونتيجة لذلك يمكن أن يؤدي ذلك إلى مشاعر سلبية أخرى مثل الغضب والقلق والاكتئاب وسرعة الانفعال وفقدان الثقة والتوتر، حيث يمكن في حال عدم معالجة هذه المشاعر أن تؤثر في صحتك وسلامتك، ويمكن أن تكون أيضا عبئا على علاقتك إذا كنت تفقد أعصابك باستمرار. علاوة على ذلك يمكن أن يتسبب ذلك في الاستسلام ووقوع فريسة لوم الذات، الأمر الذي يؤدي إلى اتخاذ قرارات سيئة وعدوانية. كما يقود الإحباط أيضا إلى المعاناة من الكوابيس. ومع ذلك يمكن أن يكون الإحباط مفيدا في بعض الحالات، فقد يعلمك أنك على استعداد لتغيير مرحلة من حياتك الشخصية أو المهنية. كما يمكن أن تذكر أيضا بشغفك وكيفية حل المشكلات بطريقة أفضل وأكثر إنتاجية. بصرف النظر عن كيفية استفادتك من مشاعر الإحباط، ما زلت بحاجة إلى إيجاد طرائق للتعامل معه وتوجيهه. إذا لم يكن الأمر كذلك، فيمكن أن يتداخل ويؤثر في جميع جوانب حياتك. ولحسن الحظ إليك هذه الطرق التي يمكنك تجربتها. أولا، التصالح مع حالة الإحباط. يمكن أن نتعلم كيف نتحمل الإحباط، حيث يمكنك تقليل شدة الإحباط من خلال الممارسة والتفاني المستمر وتعلم التعبير عن مشاعرك. كما تستطيع الاستعانة بالنصائح الآتية، ومنها تقبل المواقف الصعبة عندما تجد نفسك تعاني من ظلم الحياة. فكر فيما إذا كانت تلك الحالة يمكنك تغييرها أو تغيير طريقة استجابتك لها. إذا كانت تلك الحالة الصعبة خارجة عن إرادتك، فركز فقط على تقبل الموقف. داعم نفسك، ذكر نفسك دائما أنه يمكنك التعامل مع مشاعر الحزن، وحاول أن تأخذ نفسا عميقا وتعد إلى الرقم 10 كلما شعرت بالضيق. تعلم كيفية الشعور بالهدوء والطمأنينة. جرب تمرينات التنفس أو التأمل أو الاسترخاء التدريجي للعضلات لخفض معدل ضربات القلب وضغط الدم. تدرب على تحمل الإحباط. افعل عمدا شيئا محبطا إلى حد ما، مثل العمل على حل أحجية صعبة أو الانتظار في طابور طويل، وعالج ذلك ذاتيا. واستخدم مهارات التأقلم الصحية للتعامل مع مشاعرك. ثانيا، الانفراد بالذات. إذا كانت كثرة الناس حولك تسبب لك الغضب وتجعلك شخصا عصبيا، فربما أنت تعاني من الصداع البشري. وأفضل علاج للتخلص من تلك السموم هو الانعزال والوحدة. لا يعد الانفراد والوحدة حلا مناسبا للجميع، لكن يتيح لك منح نفسك قليلا من الوقت لتقضيه وحدك، التفكير والاسترخاء. ويمكن أيضا أن يطلق العنان لإبداعك ويمنحك فرصة للتخطيط لحياتك، كما أنه مفيد أيضا لصحتك العقلية. ليس عليك الاختفاء والاختباء في مكان منعزل لمدة أسبوع، حيث يكفيك في بعض الأحيان ممارسة المشي لمدة 30 دقيقة فقط. وفي أوقات أخرى قد تحتاج فقط إلى أمسية تقضيها مع نفسك. ثالثا، تشتيت الذهن.
لنفترض أنك تماطل في مهمة ما، وبدأت هذه المهمة بالفعل تسبب لك الغضب. فقط توقف عن العمل واختار مهمة أخرى من قائمة مهامك وباشر العمل عليها. وإذا كنت في حالة سيئة حقا، فقد ترغب في القيام بشيء يبعث على الاسترخاء، مثل ممارسة الرياضة أو القراءة، وهذه طرائق صحية للتخلص من المشاعر السيئة والقوية والحفاظ على تركيز عقلك على شيء آخر. رابعا، تغيير طريقة التفكير. يمكن لتقنية مثل التخيل الإيجابي أن تكون طريقة أخرى لإلهاء نفسك بأسلوب صحي، وذلك لأن هذا سيشجعك أساسا على تحويل تركيزك إلى شيء أكثر متعة. ومع ذلك فإن الإيجابية لن تعالجك دائما من الإحباط. هل سبق لك أن اكتشفت أنك تستسلم لفكرة سلبية وتتعمق بها أكثر، وبطريقة ما تتضخم هذه الفكرة بحيث لا يمكنك التحكم بها؟ عندها لو رددت كل العبارات الإيجابية التي تريدها، فلن تكون قادرا على الخروج من هذه الدوامة المحبطة. فعندما تمتلك فكرة سيئة من نفسك، فكر في بعض الأدلة المخالفة لهذه الفكرة. على سبيل المثال، إذا نسيت شراء البيض من متجر البقالة، فلا تقنع نفسك أنك شخص كثير النسيان، وذلك لأن هذا الأمر سيتحول إلى صفة دائمة عند ارتكاب مثل هذه الأخطاء البسيطة. وبدلا من ذلك، فكر في سرك وقل: لقد نسيت شراء البيض لأنني لم أدرجه في قائمة المشتريات، نظرا لأنني مشغول أكثر من المعتاد اليوم ويمكنني شراؤه غدا. بهذه الطريقة تفسر سبب عدم شراء البيض، كما تثبت أيضا أن المشكلة قابلة للحل. خامسا، إهمال الإطار الزمني. يمكن أن تضعنا المواعيد النهائية غير الواضحة تحت تأثير ضغط كبير، ونلوم أنفسنا عندما نفشل في الالتزام بهذه المواعيد. لذا قد يكون من الأفضل في بعض الأحيان التركيز على سير التقدم والتخفيف من الأطر الزمنية الصارمة. سادسا، التحلي بالجاذبية. لا يتعلق الأمر بالغرور، ولكن بدلا من ذلك سيجعلك أكثر سعادة ويساعدك على تعزيز علاقاتك. إذا يجب عليك أن تذكر نفسك دائما بعدم الإصرار على الأشياء التي لا يمكن التحكم بها، وبدلا من ذلك ركز على ما يمكنك التحكم به وفعله. عندما يكون الناس كرماء ومرحين وودودين ومخلصين ومحبين، ففي المقابل يجب الآخرون الاستمرار في علاقاتهم معهم، فلا يوجد شيء أكثر جاذبية من ذلك. ولكن ما الذي يتطلبه الأمر حقا لتصبح أكثر جاذبية؟ يتعلق ذلك بتقدير حياتك، حيث يعود معظم متاعب الناس إلى عدم تلبية توقعاتهم، فنتوقع أن يتصرف الناس معك بطريقة معينة. لذلك أنصح دائما بأن تبادل توقعاتك بالتقدير، وستتغير حياتك كلها على هذا النحو. إذا كان في إمكانك فقط البدء في تقدير الأشخاص من حولك والأشياء التي لم تكن تلاحظها، ستعيش في حالة جيدة، وسيجد الآخرون أن استمرار علاقتهم بك أمر جذاب وممتع، فالأمر بسيط للغاية. سابعا، استخدام الإحباط كعامل مساعد. ربما تجاهلت يوما بعض الآراء السلبية عنك بأنه لا يمكنك القيام بأمر ما، واكتفيت بتحريك كتفيك قائلا: لا يهم، ولكن ربما دفعك ذلك إلى اتخاذ إجراء لتغيير شيء ما فيك. ثامنا، التفكير بشخص يكون قدوة لك. فمثلا عندما أكون مشغولا أو قلقا حول أمر ما أو في موقف محفوف بالمخاطر، أسأل نفسي دائما: ماذا كان سيفعل جدي؟ أعلم أنه إذا شعر بالإحباط فلن يصرخ أو يصب غضبه على الآخرين، بل كان يأخذ أنفاسا عميقة ويغمض عينيه ثم يستجيب للمشكلة بهدوء كامل. تاسعا، التجاهل. يؤدي التمسك بالمشاعر السلبية إلى تفاقم القلق والتوتر، ويزيد خطر الإصابة بأمراض القلب. وإلى جانب ذلك، إن تعلم كيفية التخلي يمكن أن يرفع من مستواك ويجعل علاقتك أقوى.
10. التفكير بعمق وتركيز. تظهر عقود من الأبحاث أن الأهداف المحددة والصعبة للغاية تحفزنا على العمل بجدية وذكاء أكبر، حيث يفضل معظمنا العمل على مهمة نسبة النجاح فيها 50% على العمل على مهمة سهلة الإنجاز. وللتأكد من أنك لا تنحرف عن المسار الصحيح، ذكر نفسك بأن الخطوات التي تخطوها تقربك من تحقيق أهدافك، والطريقة الواضحة للقيام بذلك هي تقسيم الأهداف الكبيرة إلى أهداف صغيرة يسهل التحكم بها.